للمرة الالف، دير فيزا وروح اشري سيارة وحدك من الصين، راهي تستقام لك 280 مليون. هادي اللي شاف هذه ال morceau يدخل ويشوف الفيديو، وربي يحفظ الجميع. وانا خاوتي ما راني انا ماشي زعما رانا نخسروا السوق على اي واحد، خاوتي هذا شراء وبيع، وان شاء الله ربي يفرح كل واحد، وان شاء الله ربي يفرح كاع الزواولة حابين يشروا سيارات، ربي يبارك فيهم. كاين ناس مساكن عنده 280 مليون والله ما قادر يشري من الجزائر، والله غير 300 مليون ما يقدرش يشري سيارة. خويا 280 مليون ترفد روحك وتروح la Chine وتحوس وتشوف ثقافات وطوموبيل حنا حاسبينها ب 6000 اورو، هذا ما مسيت. بصح كي تروح للصين وتولي تروح تدور في الوكالات تاع بيع السيارات، تقدر تلقاها ب 5500 وت négocier ب 7000، ب 7000، قلت لك ب 7000، ب 5700 وب 5500، وقادر تلقى خويا العزيز ما على باليش تلقاها اقل حتى ب 5000 كاع. المهم خاوتي كاين قانون جديد على بالنا باللي خرج، وعلى بالنا باللي التصدير ما كاش دوكا من الصين حتى لل1/1/2026، لانه خاوتي كاين قوانين خرجوا في البلاد باش السمسور يولي ما ياكلش مسكين خوك الجزائري العادي، وبالتالي الصينيين ثاني ما ولاوش يقدروا يبيعوا لك طوموبيل جديدة، لازم تكون عمرها 6 شهور باش يقدر يبعثها، معناتها 180 يوم حتى تولي في عمرها 6 شهور باش يبيعها لك. بصح كاين سمسور ثاني في الصين، سمسور تاع الصين واش دار؟ شراو quantité وكتبوها على اسمهم على شركتهم ومن بعد يبيعها لك. تسمى كاينه بومدور بومعور في كاع العالم، راكو فاهمين خاوتي؟ معناتها القانون حتى يبدا في 1/1 خاوتي، وتولي تشري عادي وكاع كلشي، تروح ثماك وتلقى سمسور شاريها من الشركة الام وهو وكالة يبيع لك، راح يدي فائدة صغيرة بصح مش راح يدي فائدة كيما تاعنا يدي. حنا السماسيره ماشي سماسيره، حاشا السماسيره اللي يخدموا بالحلال. سمسور عباك شحال يدي قسمه شركة تخدم طوموبيل complet تقيمها لك ب 4000 اورو تقيم، وكان تشوف السعر الحقيقي تاعها شحال تستقام. لو كان مثلا الدولة تشري على دولة تقدر تشري عليها ب 3000 اورو طوموبيل، معناتها تستقام لك même pas 75 مليون جزائرية، والسمسور يضرب فيك 475 مليون، 400 مليون، معناتها يضرب هو قاعد في الدار وعنده شوية دراهم يشري ويخدع الناس ويدير à gauche à droite باش يجيب لك الطوموبيل من الصين، ومن بعد وشنو يضرب فيك خويا العزيز 400 مليون. قيس الشركة 4 مرات ولا 5 مرات. هيا قول لي انت دوكا لا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله نتحابوا وان شاء الله نتعاونوا، ودائما نصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم، وربي يحفظكم ويحميكم ويعطيكم ما تتمنوا، ونتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.